مريم، اسمعيني كل زين. با علي، انت بنت خالتي واخليك على عيني وراسي، بس هاي سوالفك تبطليها احسن لك. لا قسما بذات الله اشحتك من البيت وما يرف لي اي جفن. لا تظلين تخلين قورك ويا قور فاطمة وتردين تهجمين بيتها خطيه. شنو ذنب البنية عندها اطفال؟ زين وكاظم خطيه يحب مرته وعايش وياها حياة سعيدة، انت مو طلقتي وتردين تجين تهجمين بيتنا. رحمه الوالدين، جوزي من كاظم وجوزي من مرته. حسون هسه خلصت سوالف؟ اول شغله عيب عليك تحكي هذا الحكي، انا مو غريبة، ترى انا بنت خالتك. ثاني شيء شو مسويه كاظم اني ومرته؟ يمهم حواليهم بقرباهم، هي ما اعرف ايش بيها، متحقرصه من عندي تحقرص، عيب عليك تحكي هذا الحكي. ادري مو عليك شو بنت خالتك، لا تقول هيك غريب شو يقول؟ ما تستحي؟ والله اني ساكته لخاطرك. يما شرد احكي، اذا انا احكي على اول شيء الصغيرة احكي على الكبيرة. الكبيرة. السوالف. ايه وانا شعت على الصغيرة على الكبيرة، بس والله العظيم يا يما انا ادري بيها بهاي البنية كلش حيه ومن جوا اللي جوا. يما عندك شيء ما شغلك. انت ساندتها. انا ساندتها اي. هذا ابنك خاله انا عرفه كل زين، من هو صغير يكرهني يموت من عندي. لا ولا عاد هسه. هي تحركه وتزعل ليش ما تشغله بي. هي هم صدق على قولتك، هي تحركه وتدز علي انا. تروح تتمسكن له وتقشمر وتبكي قدامه هو يجي عليك. وصدق يحكي هذا يعني صدق بوحده غريبة وعايب بنت خالته؟ هاي بعد هو عقل طفل. انا ساكته صامة حقي بس على مودك وخاطرك واريد اسوي اللي ببالك. زين؟ فدوى القلب. هي انا متحملة وساكته اقول لك. خليهم شو المهم نوصل للنتيجة اللي نريد نوصل لها احنا. هي خاله ماشي يلا حبيبتي روحي اقعدي روحي. يلا.